بالختام عندي كلمة: تحرير الموصل مو بس قضية أهل الموصل، هاي قضية حرمة وطن ودوسة قاع تمس جميع العراقيين. وبعض السياسيين يصنف القوات بكيفه، أهل الجنوب وأهل الشمال وشلون يشاركون، ومن هذا الحكي الإقليمي اللي ما شفنا منه بس الفتنة والموت والمفخخات. الموصل قضية وطن وقضية أهل، الكل متحزم وينتظر بهمة التحرير أهل الموصل من عصابات داعش. لا حد يسمع لأي دولة، خلوا عندنا زلم وعندنا قوات، وما يوم دخلوا منطقة وخيبوا ظنه، أبد ما فد يوم خيبوا ظنه. والعراقيين كلهم مستعدين يعمرون ويبنون الموصل، وراح نشوف النخوة العراقية يوم النصر. والله يوم النصر قريب، وراح تعم الفرحة بكل الوطن. تصبحون على وطن آمن، في أمان الله.